سلام، أزول ولا نزول. بعض الناس كيقولوا لهم احنا جزائر امازيغيه بربر ضيق لهم، هما كيقولوا جزائر عربية، حنا ما تضيقناش. ماشي مشكل، انت عربي، انت algérien d'origine عربي، ماشي مشكل، وحنا جزائريين امازيغيين، وراه المشكل؟ علاش حتى نتسب؟ انت ماشي مشكل، انت tu es un Algérien d'origine arabe، ايوا راه مشكل. كيما واحد عايش في فرنسا ومدير nationalité française ويقول لك انتم d'origine كدا وكدا، ما تدخلكش، ما تدخلكش، ما تدخلكش. يقول لك انا جزائر امازيغيه بربر، علاش تضيق؟ انا ما تضيقليش كي تقول لي انت يا عربي، algérien d'origine arabe، ماشي مشكل، ولا حتى تطيح وتسب وتعيط. اش فيه؟ قلت الادب، قلت التربية، parce que انت complexé، complexé، هذا تحشم باصلك. كي يقول لك انت عربي تضيق لك، علاش تضيق لك؟ ماشي مشكل، tu es un Algérien، عندك nationalité algérienne بصح d'origine arabe، من اليمن ولا من السعودية ولا من الاردن ولا فلسطين ولا، ما تدخلكش، ما تدخلكش. علاش تدخلك؟ كيما واحد هاك شوف زين الدين زيدان par exemple ولا بنزيما ولا داك تقولوا نتوما d'origine algérienne، وكش ما تديقلو هو زين زيدان تديقلو. كي تقولوا انت français d'origine algérienne تديقلو، ما تديقلو ما والو. بنزيما فهمت، بنزيما كي تقولوا انت يا français d'origine algérienne تديقلو، ما تديقلوش. بصح فرنسا c'est une république française ماشي algérienne. هكذا حنا جزائر امازيغ بربر وانت algérien d'origine arabe، راه المشكل ما عندك ما والو. شوف par exemple في la Belgique كاين les Belges flamands و les Belges français، كيما يضاربوا ولا يقولوا انت وكذا la Belgique flamande ولا la Belgique française، راه المشكل ماشي مشكل كاع. ما تكفي روحك tant que عندك la nationalité algérienne، خلاص راك algérien. كي تقول انا عربي، ايه معليش، انت d'origine عربي، d'origine يمن ولا اماراتي ولا سعودي ولا، إيه وراه المشكل؟ وراه المشكل؟ اش بيك تاكل في روحك هكذايا؟ واش بيك؟ هاوليك اللي عندكم complexe، نتوما عندكم نقص، نتوما على بالكم. انا درست مع القهويين، على بالي القهويين اللي راهم complexés، complexés à fond هكذايا. Tant que عندك nationalité algérienne راك جزائري، هذا ما كان، ما تدخلك ما والو. علاش كي تدخل كي يقول لك انا يا جزائر امازيغيه بربر تبدا تطيح وتساب وتاكل في روحك، تخبش في روحك؟ اش بيه؟ فيها والو، فيها والو. فهمت كيفاش؟ هكذا واحد يتقياس، tu es un Algérien d'origine palestinien ولا d'origine يمن ولا d'origine koweïtien ولا، ماشي مشكل، algérien d'origine arabe، خلاص. ولا تدخلك راكم نتوما تقولوا المغرب العربي، ما تدخلناش حنايا، بصح كي يقولوا لكم حنايا مغاربة امازيغي تدخلك، تبدا تطيح. اش بيك؟ تاكل في روحك، تكفي سروالك، تكفي روحك. اما انت باين بلي ما راكش algérien pur algérien، ما راكش algérien. كون جيت algérien ما تدخلكش هكذايا. سلام، ازول ولا نزول.